بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عقد مجلس النواب جلسته الرسمية اليوم الاثنين بمقر مجلس النواب في مدينة بنغازي برئاسة السيد رئيس مجلس النواب وبحضور النائب الأول والنائب الثاني للرئيس. استهلت جلسة اليوم بقراءة الفاتحة والوقوف دقيقة حداد على روح المرحوم بإذن الله تعالى عضو مجلس النواب السيد عبد السلام المرابط. بعد ذلك قام السيد رئيس مجلس النواب برفع الجلسة المستأنفة سابقا وعقد جلسة جديدة بنصاب هذا اليوم، حيث بلغ النصاب 108 نائبا. واستهلت جلسة اليوم بعرض الاتفاق الذي تم بين مجلس النواب ومجلس الدولة برعاية بعثة الأمم المتحدة للدعم في ليبيا. ومباشرة قام مجلس النواب بالتصويت بالإجماع ب 108 نائب على تعيين السيد ناجي عيسى محافظا لمصرف ليبيا المركزي، والسيد مرعي البرعسي نائبا للمحافظ، على أن يتم إعادة تشكيل مجلس إدارة المصرف في غضون 10 أيام من تاريخه. بعد ذلك ناقش مجلس النواب البيان الصادر خلال الأيام الماضية من قبل المجلس الرئاسي بشأن قانون إنشاء المحكمة الدستورية العليا. وفي هذا الصدد وبعد مناقشة الأمر وتوضيحه قرر المجلس إصدار بيان هذا اليوم بشأن المغالطات التي وردت في هذا البيان لتوضيحها للمهتمين وكذلك للرأي العام. وبذلك علقت الجلسة إلى يوم غد الثلاثاء بإذن الله تعالى.